قرار غير حياتك الأفضل. قرار هو أنني قرار فني ولا قرار غير حياتك الأفضل، قدر يكون فني شخصي اللي بغيتي، المهم غير حياتك الأفضل. شخصيا شوف شخصيا قررت أنني ما نبقاش نحب وعشت به خير حياتك الأفضل دابا. كتركلامي يتخسل كما لكمباني. أنا عندي تجربة خيبة في الحب وتنظن الأغاني ديالي تبين وهادشي هذا. دونك صافي بلا حب بلا وجع راس. بلا حب بلا وجع قلب ايش انا من وراء الحب غير الوجع غير اشهد يا تخشي بس ما قيل ولكن اعتمد ما يمكنش الانسان يعيش بلا حب حياته كامله. لا كنحب الوالده ديالي، تنحب الجمهور ديالي. عندي 24 عام. عندك 24 عام مازال تبدل الوالده. شوف والو ما كاينش، ما نبدلش انا هي حتى. شوف ما ديرش وليدات ما غاديش، ما يمكنش اعتمد. ولدنا الله يرحمه. انا كنامن بلي شي نهار غادي تجي شي بنت اللي غادي تقلب لك الحياه. ضروري ما جاتش فينا. اجي باقي الحال. لا هو دابا انت هادشي اللي كتقول فيه متفق معك فيه، ولكن الله يعطيك الدراري ولدنا. هادشي ماشي بيديك. انا غني لكم واحد الاغنيه بس يلا. هادشي ماشي بيديك فهمتي، برجليك. هادشي ديال الحب. نقول لكم القصه ديالي في الحب فيت في ويلي خاصريا اصلا تيزي. هذا هو الفنان مسلمي. انا بلاش اعطينا موسيقى بلاش تنتيزي ودار القطعه مجهده هذه كل واحد سير اعطيني مزيكا وباش تاثر. مستمعينا الله يرضى عليكم، وقفوا اي حاجه العشاق الاحباء. انا نموت الا حب الوطن. عطينا اعتماد ما غاديش يسالي عمر. انا في الحب ما تعديت، سهرت الليالي ماذا قصيت، هطل دموعي وبكيت، خبيت سري وكبيت، هذا ظهري في الحب، انا سبابي في الحب نضره. اي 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 فكيتها تبعت الجره. طودو بيان طودو بيان طودو يمال ملكتني وسكنت قلبي، خلتني نهوى باسمي رهبي يا علم ربي، وبسرها راني نغوي. انا معك في هادشي اللي قلتي. يجيني نوم كي نشوفها يزولوا الهموم. وما عليا اخويا عمر حتى لو انا معاك، واخا تكون ضارب واخا تكون فاطا منك. يا ربي وشحال قصير. الله شو سميتها؟ قصير. شحال بسرت هاد العلاقة؟ شحال بقات في قلبك، بقات مأثرة عليك؟ كنشكرها من هذا المنبر. انا ما كنشكرهاش ديما، كنشكرها في المرابط الإعلامية حيت هي اللي خلاتني نبدع في الموسيقى قسما بالله. واخا تكون هي ماشي لا ماشي هي جو بونس الاختك الالم الالم اللي الالم ديالها تنشكرو. اما هي راه ما دونك هاد البنت واخا مشات نعتبروا انها هي الملهمه ديالك اكزاكتومون، فبقات ديك لانسبيراسيون ما عندهاش دوق.